أعظم لذة تنتابني وألذ ما في الشعر أنك فيه، وألذ ما فيك الهوى، وألذه ما وشوش الإحساس بي من فيه. ولقد صبرت على فراقك أبحرا سبحت بها الأشواق دون توقفي، ووقفت والآمال واقفة معي والريح تعصفها ولما تنسفي. يا عذبة العينين، هل من ملتقى يسقى به القلبان إكسير الفرح؟ لو كان للمقدور قلب ما سقى من منهل الهجران قلبينا قدح. عقد ونصف العقد مرى دونما مرأى محاسن وجهك العذب النقي، والراحة البيضاء قلبي لم يزل يهوى ويحلم أن يصافحها الشقي. يا قلب إنك لم تزل ولدا ولم تنفك تدعو أن أعود مراهقا وتعود ليلى بعد هذا العمر في مريولها تصطاد قلبا غارقا في بحر حبك غارق قلبي، ولم يفتأ يجوب غماره متلذذا، وأجوب في صحراء عمري باحثا عن واحة فيها أراك وحبذا.